نعيدكم، بالعيد بنسألكم ليش ما في عنا لا عياد ولا زينة، يا عالم أرضي محروقة الحرية مسروقة. أنا بتول عمري 10 سنين. أنا اسمي بيان. اسمي رقية. بنان. بحب ألبس أغراض جديدة. بنعيد، بمشي أنا ورفقاتي، بنلبس أغراض حلوة، نلعب بالخرز، بالطقطق، بالفتوش، نلبس أغراض جديدة ونروح نعيد، بلعب، بفرح مع رفقاتي. بحب يكونوا قرايبيننا حوالينا، بحب إنه نجمع كلياتنا سوا، جمعة حلوة. أنا بحب العيد لأنه أهالينا بيعطونا عيدية، وبنشتري ألعاب، بنروح لعند قرايبينا بالعيد. بتمنى نروح على المدارس، اشتري كيس بطاطا وبسكوتي وباكلون، وبلعب بضيعتنا. بتمنى بالعيد كل عالم ترجع على بلادها. بتمنى السعادة لكل إنسان طالع من بلده. كل عام وأنتم بخير، وإن شاء الله عيد الجاي كلياتنا بخير وسلامة. كل عام وأنتم بخير وعيد سعيد على الجميع. كل عام وأنتم بخير ونعاد عليكم الصحة والعافية. عام وأنتم بخير، عيد سعيد. كل عام أنتم بخير والسعادة والسلام والصحة.